بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل تعلم أن هناك سورة في القرآن تسمى قلب القرآن؟ سورة من قرأها في ليلة غفرت ذنوبه. سورة تقرأ عند الاحتضار لتسهيل خروج الروح. هذه السورة هي سورة ياسين. سورة ياسين هي السورة 36 في القرآن الكريم، نزلت في مكة المكرمة، عدد آياتها 83 آية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء قلبا، وقلب القرآن ياسين. لماذا سميت قلب القرآن؟ لأن فيها أصول العقيدة كلها: التوحيد، البعث، النشور، الجنة، النار، وقدرة الله العظيمة. نزلت سورة ياسين لتثبيت قلب النبي صلى الله عليه وسلم. كان كفار قريش يؤذونه ويكذبونه، فأنزل الله تعالى هذه السورة العظيمة. قال الله في أولها: ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. يعني يا محمد، أنت رسول حقا على طريق الحق المستقيم. في سورة ياسين قصة عظيمة، قصة أصحاب القرية. كانت هناك قرية يقول المفسرون إنها مدينة أنطاكية. أرسل الله إليهم 3 رسل، لكن أهل القرية كذبوهم وقالوا: ما أنتم إلا بشر مثلنا، بل وهددوهم بالرجم والقتل. في هذه اللحظة جاء رجل مؤمن اسمه حبيب النجار، جاء يركض من أقصى المدينة. قال الله تعالى: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى، قال للناس: يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. ثم قال بشجاعة: إني آمنت بربكم فاسمعون. ماذا فعل القوم الظالمون؟ قتلوه، رجموه بالحجارة حتى مات شهيدا. لكن الله أدخله الجنة فورا، فلما رأى نعيم الجنة قال: يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. حتى بعد موته يتمنى الخير لقومهم. سبحان الله. أما القوم الظالمون أهلكهم الله بصيحة واحدة. لماذا تقرأ سورة ياسين عند الموت؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا ياسين على موتاكم، لأنها تسهل خروج الروح، تثبت الإيمان عند الاحتضار، تبشر المؤمن بالجنة. فضائل سورة ياسين عظيمة. من قرأها في ليلة غفرت ذنوبه. من قرأها وطلب حاجة استجاب الله له. من قرأها عند الموت سهل الله عليه خروج الروح. فاجعلوا سورة ياسين جزءا من حياتكم، اقرأوها كل ليلة، علموها لأبنائكم، اقرأوها على موتاكم. اللهم ارزقنا تلاوة سورة ياسين والعمل بما فيها. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة. آمين يا رب العالمين. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.